يتلون كتاب الله كتاب الله وذكر رسول الله نزلت عليهم الملائكة ونزلت عليهم السكينة حفتهم الملائكة نزلت عليهم وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده ومن بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. طيب، الحديث 38 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى قال: من عاد لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه. رواه البخاري. هذا الحديث العظيم من الأحاديث القدسية التي مر بنا إلى الآن. كم حديث منها؟ 3. الأول طيب، والثاني حديث أبي ذر: يا عبادي إني حرمته. طيب، جزاكم الله خير. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى قال: من عاد لي وليا فقد آذنته بالحرب. عاد وليا أي أن هذا اتخذ وليا من أولياء الله سبحانه وتعالى عدوا. والمعاداة هنا المراد بها المعاداة في الدين، أي أنه عاداه لأجل دينه. من عاد لي وليا فقد آذنته بالحرب. إذا عاد وليا ليس لأجل دينه ولكن لأجل الدنيا، كانت بينه أو بينهما خصومة من خصومات الدنيا، فهذا لا يدخل في هذا الحديث ما لم يكن فيها بغضاء أو يتخلل هذه الخصومة بغضاء. إذا كانت لأجل الدنيا فهذا لا يشمل هذا الحديث، لأن صحابة النبي صلى الله عليه وسلم كانت قد تقع بينهم خصومات وهم سادات الأولياء. فالمعاداة المراد بها هنا أن يعاديه لأجل الدين. من عاد لي وليا فقد آذنته بالحرب. الولي هو المحب الناصر، والولاية هي المحبة والنصرة، والولاية بكسر الواو هي الإمارة. فالولاية المحبة والنصرة، والولاية الإمارة، والولي المحب الناصر. وقول الله تعالى: المؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض، أي أن المؤمنين والمؤمنات بعضهم محب لبعض ناصر لبعض، لأن الولاية والمحبة والنصرة هذه من علامات المؤمنين. فالولاية هذا معناها في اللغة. أما في الاصطلاح، معنى الولي في الاصطلاح هو كل مؤمن تقي ليس بنبي، فكل مؤمن تقي فهو لله ولي، بدليل قول الله تعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. يعني الله سبحانه وتعالى بين صفة الولي، قال: الذين آمنوا وكانوا يتقون. المؤمن أو الولي يجمع صفتين: صفة الإيمان وصفة التقوى. والإيمان والتقوى كما مر بنا يتفاضل أهله فيه. الإيمان يتفاضل أهله فيه، فليس كل الناس على مرتبة واحدة في الإيمان، كما مر بنا أن أهل السنة والجماعة يعتقدون بأن الإيمان يزيد وينقص. فإذا كان الإيمان يزيد وينقص فكان الناس فيه متفاضلين. إذا كان الإيمان يزيد وينقص كذلك التقوى، فكانت الولاية كذلك تزيد وتنقص، لأن
ذكرنا أن الولي كل مؤمن تقي، فالولاية تتفاوت بحسب أصحابها. طيب، كل مؤمن تقي كان لله ولي. من عاد لي وليا فقد آذنته بالحرب. هذا وعيد من الله سبحانه وتعالى على الذين يعادون أولياء الله سبحانه وتعالى، لأنهم معرضون للعقوبة والعذاب الأليم. طيب، بعض الناس عندهم مفهوم للولي. يعني بعض الناس يعني قديما الحمد لله رب العالمين، يعني الآن ليست يعني أكثر الناس يعني بفضل الله سبحانه وتعالى صارت يعني تتعلم وتعرف أمور دينها، لكن يعني البعض لا سيما ممن تأثر بدعوات أهل التصوف فيعتقدون أن الولي هم أشخاص معينين يعني سقطت عنهم التكاليف. يقول لك هذا ولي صالح، لما تنظر في هذا الرجل تجده لا يصلي ولا يأتي إلى المسجد ولا يحضر مثلا حتى صلاة الجمعة لا يأتي إليها، ولا يعني يمارس أي عمل من أعمال أهل الصلاح، بل ربما تجد رائحة النجاسة فيه، وثم يقول لك هذا ولي. هل هذا ولي حقا؟ النبي صلى الله عليه وسلم سيأتينا في هذا الحديث بين من هو الولي، وكذلك الله سبحانه وتعالى بين من هو الولي. كل مؤمن تقي، فلا بد في الولي من الإيمان والتقوى. فليست الولاية مجرد دعوة يعني يدعيها بعض الناس لأنفسهم أو يدعيها أناس لأناس آخرين. كل مؤمن له حظ من الولاية، لا بد أن تعرف هذا، ولكن يتفاوت فيها أهلها. طيب، يقول النبي صلى الله عليه وسلم، يقول الله سبحانه وتعالى: وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. يعني أعظم شيء يتقرب إلى الله سبحانه وتعالى الفرائض. توحيدك لله سبحانه وتعالى هذا أعظم ما تتقرب به إلى الله سبحانه وتعالى. صلاتك، الصلوات الخمس، هذا أعظم ما تتقرب به إلى الله سبحانه وتعالى. صيام رمضان، هذا من أعظم ما تتقرب به إلى الله سبحانه وتعالى. أداؤك للزكاة، حج الفرض وكذلك عمرة الفرض، هذا من أعظم ما تتقرب به إلى الله سبحانه وتعالى. برك للوالدين، وهكذا. الفرائض هي أعظم ما تتقرب به إلى الله سبحانه وتعالى. لذلك يعني يوجد عند بعض الناس عدم استحضار لهذا الشيء. يعني ربما تجد عنده خشوع في النوافل أكثر مما يقع عنده خشوع في الفرائض. لا، المسألة ليست هكذا. يعني رغبك إلى الله، يعني في رغبك لله سبحانه وتعالى في العمل، يعني ينبغي أن يكون مستحضرا في الفرض، لأن هذا أعظم يتقرب به، كذلك في النفل. لكن لا تغفل عن الفريضة، لأن أدائك للفريضة هذا عند الله أعظم من أدائك لهذه النافلة. ثم يقول الله: وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. يعني يتقرب بنوافل العبادات، من نوافل الصلاة ونوافل الصيام ونوافل الصدقات، كذلك نوافل الحج ما زاد عن الفرض والعمرة إلى غير ذلك، نوافل الأعمال مطلقا. لا يزال هذا العبد يتقرب إلى الله سبحانه وتعالى بهذه النوافل حتى يصل إلى أن الله سبحانه وتعالى يحب هذا العبد. ومر بنا قول بعض السلف: ليس الشأن أن تحب الله، ولكن الشأن أن يحبك الله سبحانه وتعالى. فمحبة الله يدعيها كل أحد، يدعيها حتى الكفار. أما كون الله سبحانه وتعالى يحبك فهذا هو الشأن. كيف يحبك الله سبحانه وتعالى؟ كيف يحبك الله سبحانه وتعالى؟
سلوك سبيل الأعمال، التقرب إلى الله سبحانه وتعالى بالعمل الصالح. نعم هذا هو. طبعا التقرب إلى الله بالنوافل بعد الفرائض. يعني الآن أنت صح تتقرب إلى الله سبحانه وتعالى بالنوافل حتى يحبك، لكن بعد أداء الفرائض، هذا يعني قاعدة لا شك فيها. ثم يقول الله سبحانه وتعالى: فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ورجله ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها. ما معنى هذا الكلام؟ فإذا أحب الله سبحانه وتعالى العبد كان سمعه الذي يسمع به، أي أن الله سبحانه وتعالى يوفقه ويسدده في سمعه، فلا يسمع إلا ما يحب الله سبحانه وتعالى أن يسمع. وبصره الذي يبصر به، فأن الله سبحانه وتعالى إذا أحب عبده سدده في بصره، فلا يبصر هذا العبد إلا ما يحب الله سبحانه وتعالى أن يبصر. ويده التي يبطش بها كذلك، لا يعمل هذا العبد عملا بيده إلا أن يكون الله سبحانه وتعالى يحب هذا العمل. وكذلك رجله التي يمشي بها. هذا الكلام ليس تأويل. يعني قد يقول إنسان الله سبحانه وتعالى يقول كنت سمعه، وأنت تقول معنى هذا أن الله يوفقه في سمعه. هذا ليس تأويل، لأن هذا هو معنى الحقيقي لهذا اللفظ. لأن لا شك أن كنت سمعه لا يعني أن الله سبحانه وتعالى يكون سمع هذا العبد، يعني حاشا لله. الله سبحانه وتعالى أعلى وأجل وأعظم أن يحل في هذا المخلوق. وهذا معتقد الصوفية الحلولية، يعتقدون أن الله سبحانه وتعالى يحل في المخلوقات، فيقولون الوجود، يقولون كل ما هو موجود فهو الله، لأنهم يعتقدون أن الله يحل في كل وجود. وربما قالوا بوحدة الوجود وجعلوا الكون كله، يعني كل موجود يقول هو الله، وهذا كله باطل وكله كفر وكله زندقة. فمعنى كنت سمعه أي أن الله سبحانه وتعالى يوفقه في سمعه، ويوفقه في بصره، ويوفقه في عمله وفي مشيه وهكذا. ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه. الله سبحانه وتعالى يقسم، أي أن هذا العبد الذي تقرب إلى الله سبحانه وتعالى بأداء الفرائض وزاد عليها بأداء النوافل، لئن سأل الله سبحانه وتعالى، الله جل يقسم هنا لأعطينه، لأن هنا اللام هنا مسبوقة بقسم مقدر. لئن سألني هذه تسمى فيها عند أهل النحو الموطئة لقسم مقدر. هنا في قسم والله، والذي يعني والله لئن سألني لأعطينه، أو بما يقسم الله سبحانه وتعالى لئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذن أو لأعيذن هذا العبد. طيب، هذا يذكرنا بحديث النبي صلى الله عليه وسلم: رب أشعث أغبر مدفوع بالأبواب لو أقسم على الله لأبره. ما معنى هذا الكلام؟ الولاية، أو كون الله سبحانه وتعالى له أولياء من عباده. الولاية ليست كما ذكرنا لأشخاص معينين، ولكن كل عبد لله سبحانه وتعالى له نصيب منها. فربما يكون عبد يتقرب إلى الله سبحانه وتعالى يعني بنوافل العبادات وبداء الفرائض، وهو ربما لو رآه الناس ليست له مكانة وليس له جاه عند الناس، عبد يعني إنسان عادي جدا، ولكن محافظ على الأداء الصلاة في أوقاتها وفي بيت الله سبحانه وتعالى، مؤدي لما افترضه الله سبحانه وتعالى عليه، وفوق هذا يتقرب إلى الله سبحانه وتعالى بنوافل العبادات. هذا الإنسان الذي ليس له جاه عند الناس مدفوع بالأبواب، يعني لا يحترم، فيقدم أشعث أغبر. ممكن
يعني ليست له هيئة حسنة كأصحاب الهيئات الحسنة، لو أقسم على الله لأبره الله سبحانه وتعالى. وهذا فضل عظيم لأهل هذا، لأولياء الله سبحانه وتعالى. يقول النبي صلى الله عليه وسلم عن ابن عباس رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تجاوز لي عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكره عليه. حديث حسن رواه ابن ماجه والبيهقي وغيرهما. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله تجاوز لي عن أمتي. يفهم من هذا الكلام أن هذا الحكم، كون الله سبحانه وتعالى تجاوز عن أمة النبي صلى الله عليه وسلم الخطأ والنسيان والإكراه، أن هذا خاص بأمة محمد صلى الله عليه وسلم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم هنا قال: إن الله تجاوز لي عن أمتي. يفهم منها أن الله سبحانه وتعالى لم يكن هذا الحكم مشروعا في الأديان السابقة، وجعل هنا خاصية من خصائص دين النبي صلى الله عليه وسلم، أو خاصية من خصائص أمة محمد صلى الله عليه وسلم. تجاوز لي عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكره عليه. الخطأ إرادة الشيء وحصول غيره. إنسان يريد شيء لكن يحصل أمر آخر، هذا هو الخطأ. يعني أيوة، لا يقصد هذا الفعل، قصد فعلا حصل له فعلا آخر. النسيان الذهول عن الشيء، نسي صلاة ذهل قلبه عنها. الإكراه، إنسان يكره على فعل أمر معين. طيب، ما حكم هذه الأشياء الثلاثة: الخطأ، النسيان، الإكراه؟ الخطأ والنسيان والإكراه إذا كانت في ما يتعلق بعبادة الإنسان نفسه فالله سبحانه وتعالى لا يؤاخذه عليها. إنسان نسي صلاة، دخل الظهر واعتقد أنه وفي نفسه أنه سيصلي، ثم انشغل حتى نسي الصلاة ولم يتذكرها إلا بعد دخول وقت العصر، فهنا الإثم يرفع عنه، لأنه في حكم الناس. من نسي صلاة فليصليها إذا ذكرها، من نام عن صلاة أو نسيها كما قال النبي صلى الله عليه وسلم فليصليها إذا ذكرها، لا كفارة لها إلا ذلك. فهنا لا يأثم هذا الناسي. الخطأ كذلك، أراد شيئا فأخطأ في هذا الأمر، لا يؤاخذ عند الله سبحانه وتعالى. قتل نفسا معصومة خطأ، يعني بالسيارة مثلا مر أمام إنسان فصدمه بسيارته بالخطأ فماتت هذه النفس، نفس المعصومة كان سببا في موتها. هذا القتل الخطأ، هذا القاتل عند الله لا شيء عليه، لأن الله سبحانه وتعالى تجاوز عن الخطأ. الإكراه كذلك، لو أن إنسان أكره على فعل محرم عند الله لا شيء عليه. أكره على الكفر لا شيء عليه، إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان، ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليه غضب من الله ولهم عذاب عظيم. فالإنسان حتى لو أكره على الكفر فعند الله سبحانه وتعالى لا شيء عليه، لأن الله تجاوز لهذه الأمة عن هذه الأشياء. لكن إذا ترتب عليها أمور أخرى فهنا الحق الآدمي لا يسقط. يعني الخطأ والإكراه والنسيان لا تكون إلا فيما يتعلق بالعبد، لكن هذا الذي صدم هذا الشخص ومات نقول أنت بينك وبين الله لا تأثم، لكن أنت مطالب بأداء الدية. حقوق الناس لا تسقط بهذه الأشياء، وهذا نسمع عنها، أو كثير من الناس يعني لو وقع مثلا حادث سيارة يقول كان من أخذ غرامة، الغرامة حرام. لا، هذا فهم خاطئ للدين. صلى الله عليه وسلم. نعم.
نعم، يعني ما يتعلق بحقوق الناس لابد أن تعلم أن حق الآدمي لا يسقط، حتى ولو كنت مكرها، حتى ولو كنت ناسيا، حتى ولو كنت مخطئا، حق الآدمي لا يسقط. صدمت سيارته فأنت مطالب بدفع التعويض له، وهذا حقه حتى وإن كنت مخطئ. تسببت في قتله، انا ما عندكش انت هو يبقى عليك دين، إلا إذا عفى عنك فذاك أمر آخر. يسوي الدية زي اصحاب يكتب هذا في مبلغ يعني يقارب عن 100,000 وقتل. نعم، كيف يعني شخص ما عندهاش 100,000؟ هي الدية لها أحكام. الدية حكمها بحسب القتل، والقتل كما هو يعني مقرر الصحيح أنه ينقسم إلى 3 أقسام: عمد وخطأ وشبه العمد. القتل الخطأ هذا فيه دية تكون على عاقلة القاتل. العاقل يعني أقارب القاتل، ليس على القاتل وحده، يعني القاتل وأبناء عمومته يشتركون في هذا الأمر، وهذا من مواساة الدين يعني للقاتل والمقتول. للقاتل يعني لأن هذا أمر عظيم، فجعل الله سبحانه وتعالى دية على العاقلة حتى يكون فيه نوع تآخي ومواساة وشعور المسلمين بعضهم ببعض. وكذلك آخر أن الناس ينتبهون، يعني إذا كان وقع قتل خطأ فليعتقد بقية الناس أنه ليس لا دخل لهم. وهذا الناس توتر الناس خطأ، يعني هذا خطأ. عليه صيام شهرين. تلك الكفارة، نحن نتكلم على الدية، لأن القاتل عليه حكمان: حكم القتل اللي هو الدية، وكذلك كفارة هذا القتل اللي هي يعتق رقبة، فإن لم يجد فيصوم 2 شهرين متتابعين. فيها تخيير يا شيخ. نعم، فيها تخيير أم إلزام؟ دية صيام أم تخيير؟ صيام أم دية؟ لا، الدية لوحدها، هذه أمر، هذه بينك وبين المقتول، هذا حق المقتول. أما بينك وبين الله يم الاعتاق أو الصيام. وضحت؟ طيب، أنا في مسألة خشيت أن تنسى ونسيت، الله المستعان. طيب قلنا نعم. أنواع القتل 3. باش ما ينسوش الناس. نعم، هي هذه، جزاك الله خير. الآن لما تجعل الدية على عاقلة القاتل، قتل الخطأ، الآن مثلا نلاحظ مثلا مسألة التهور في قيادة السيارة مثلا. فأنت مرات تشوف ابن عمك مثلا متهور في قيادة السيارة، وربما صغير ليست عنده رخصة، فلما تعلم أن لو هو تسبب في قتل إنسان أنك ستتحمل معه هذه الدية، فهذا ماذا سيؤدي بك؟ إلى أنك ستنهاه، لأنك ملزم لو هو تسبب في قتل إنسان أنك ستجمع معه دية ذاك المقتول. وهذه من أحكام جعل الدية على العاقلة، فالناس كلهم مطالبون، يعني عاقلة هذا القاتل كلهم مطالبون. أما القسم الثاني وهو شبه العمد، شبه العمد هنا الصحيح أنه كذلك الدية على العاقلة. العمد القاتل لا يريد الجناية، يعني لا يريد الجناية، يعني هو قتل، هو ماشي في الطريق فتسبب في صدم هذا الإنسان، هو لا يريد هذه الجناية. لكن شبه العمد أراد الجناية لكن لا يريد المترتب عليها. هو مثلا إنسان ضرب إنسان آخر مثلا بلكمة في وجهه، تشاجر فضربه لكمة في وجهه مات. نعم نعم، إذن هو أراد الجناية ولم يرد النتيجة كما ذكر أحمد. أراد الجناية، هو ضربة بيدة لكن لم يرد النتيجة، لم يرد القتل. هذا يسمى قتل شبه العمد. القتل العمد أراد الجناية والنتيجة، ترصد له، طعنه بسكين، أراد الجناية وأراد القتل.
أما قتل شبه العمد كذلك الدية على العاقل وتكون مغلظة. يعني إذا كانت في الأولى 100 من الإبل، 20 بنت مخاض، 20 بنت لبون، 20 حقة، 20 جذعة، و20 حملة في بطونها أولادها، في شبه العمد تكون مغلظة أكثر، يعني تكون 30 حقة ولا 30 جذعة و40 حملة في بطونها أولادها، تكون يعني أكثر مغلظة أكثر من دية الخطأ. في القتل العمد الدية تكون على القاتل إذا لم يريد القصاص، الأصل أنه يقتص منه النفس بالنفس، فهنا إذا قتل عمدا الأصل أنه يقتص منه. إذا تنازل أهل المقتول عن القصاص وطلبوا بالدية، فالدية تكون على القاتل وليس على العاقلة. طيب، الخلاصة أن ما هو بين الناس لا يسقط بهذه الأمور، سواء كان خطأ أو إكراه أو نسيان. أما ما بينه وبين الله سبحانه وتعالى فإن الله قد تجاوز عن هذه الأمور. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.